شوي، فيكم حدا. نحن الدفاع المدني بأحد أسواق الغوطة الشرقية عاملين هيك عيد صغير وهيك قدمنا شوية ألعاب وشوية جوائز هيك مشان نفرح الأطفال ونفرح هذا اللي عاشوه واللي يعني الحزن اللي عاشوا فيه اللي مروا فيه، والحمد لله تم الأمور هيك، والحمد لله الأمور كلها هادية، لا يعني لا صار قصف هالكاميون وكذا، ونطلب من الله إنه يكمل معنا هالعيد هيك مشان يفرحوا الأطفال، يعني غايتنا تفرح الأطفال، ننسي أطفالنا هالحزن اللي عاشوه، ونحن قدمنا هيك شوية جوائز يعني قد ما فينا قد ما قدرنا نقدم شوية هدايا شوية كذا، قدمنا هذا القطار كمان نركب فيه، عاد عم نحاول نحن قد ما فينا ناخذه على أكثر يعني أكثر عدد بالأحياء الغوطة الشرقية من شان بحيث نفرح كل أطفال الغوطة الشرقية، والحمد لله الأمور كلها تمام وما في أحسن من هيك، نطلب من الله إنه يكمل معنا هالعيد بخير وسلامة، والله يعطيكم العافية. ونحن مبسوطين بهذا العيد لأن الدفاع المدني شاركنا فرحتنا وإجا وأمن للأطفال ولأخواتنا ولأولاد عمنا جوائز بالمسابقات، وأمن لهم إطار نمشي بالطريق ببلاش بلا مصاري، وهن مبسوطين لأن الدفاع المدني قاعد معهم عم يأمن لهم الحماية إلهم وما عم يخلي حدا يقرب عليهم.